ورحمة الله. بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، واللي عنده الصباح صباح الخير، واللي عنده المساء مساء الخير. donc بنات، الموضوع ديال اليوم اللي غادي نحطو لكم لا هو الفصاله ديال خابونيسا، ديال هاد الجلالب اللي كتجي فيهم الصورة ديال مونيكا، اللي déjà حطيت لكم كيفاش الطريقة ديالهم. وفي نفس الوقت ما كنخدموهمش غير في الموديل ديال مونيكا، كنخدموهم دابا ولاو à la mode. غادي نوريكم الطريقة كيفاش كيتفصلوا، خليكم معايا. donc ها هما الجلالب وموراها غادي نوريكم الطريقه. Donc بنات، غتفترضوا معايا ان هاد الورقة هو الثوب. donc الثوب اول حاجة خص يكون الطول ديالو 3 متر. طبعا العرض معروف ان العرض ديال المنكب ديال الثوب كيكون متر ونص على الاغلب. donc كنشبروا الثوب كما هو هيدا وكنطويوه كما بحال هيدا. على جوج ومن موراها على 4. كيولي عندنا الثوب بحال هيدا مشدود من هاد الجهة بجوج وهنا مفتوح. هنا غادي تكون هادي الظهر وهادي الامام او العكس بحال بحال. donc كنشبرو كندخلو بهنا ب8 ديال السنتيم اولا 9 ديال السنتيم في حد جلابه normal باش كنعملو العمق. كنهبطو هنايا ب2 سنتيم، هذا العمق ديال الظهر. كنشوفوا الطاولة ديالكم، هي غالبا كيكون هذا كامل تقريبا، هذا كامل غالبا بما ان كيكون منكب اصلا ما فيهش بزاف. كنهبطو ب7 ديال السنتيم، 7 ديال السنتيم، ونعملو نقطة، نحددو نقطة. العرض ديالكم انا غنعطيكم دابا القياس ديال standard اللي كنعمل في هادوك الجلالب اللي كيتباعوا نيت. donc العرض اللي كيكون هنايا كنعملو 20 سنتيم، 20 سنتيم ديالكم، 20 سنتيم. كنتمنى ان يكون هادشي واضح. اللي ما فهمش شي حاجة او هذا يخليها لي في les messages، في صندوق، اعتذر، في les commentaires. donc بالنسبة لهنا بشحال غادي نهبطوا، كنشوفوا ال client normalement بالنسبة للقياس العرض ديال الكتف كنزيدوا عليه 5 ديال السنتيم. donc هنا سمحوا لي نجيب ستيلو باش نكتبه. donc كما قلت لكم البنات، هنا كنهبطوا كنعملوا عرض الكتف زائد 5 سنتيم. اذا كان العرض الكتف نفرضوا انه هو 40، donc النص دياله هنايا هو 20، 20 زائد 5 هي 25 باش كنهبطوا. انا غالبا البنات في standard انا نعطيكم normal وغنعطيكم في standard شنو كنعمل. انا في standard كنهبط 30 سنتيم، قاعدة كنهبط دائما 30 سنتيم باش كتجي مرحرحه. donc بالنسبة ملي كنهبطوا لهاد النقطة هادي كنعملو فيها الصدر. الصدر شنو كيكون؟ normalement الصدر كيكون هو عرض الصدر زائد 5 ديال السنتيم. دورة الصدر زائد 5 سنتيم، وكتعمل النقطة ديالك. كتهبط من هنا. مرة اخرى ب60 سنتيم. من هنا لهنا هبطنا بعرض الكتف زائد 5 سنتيم، اولا في standard كنهبطو نيشان ب30 سنتيم. ومن هنا النقطة ديال دورة الحوض، هنا كنهبطو ب60 سنتيم. هذه قاعدة 60 سنتيم. واخا، كنجيو لهنايا للدورة ديال الحوض وكنعملو دوره الحوض زائد 5 ديال سنتيم، بحال هنايا 5 سنتيم، وكنعملو النقطة ديالنا. donc هنا دوره الحوض زائد 5 سنتيم، وكنعملو الطول اللي normalement عندنا في خابونيسا. فاش كنعملو الطول كنزيدو على هذا في القاع، كنزيدو 5 سنتيم. اذا كانت مثلا هنايا عندنا في المثال نقولوا هنايا عندنا 35، كنزيدو على هنايا 5 سنتيم هي 40، وكنعملو النقطة ديالنا. غير هي في خابونيسا من قاع normalement انا شنو كنقول لكم؟ كنطلعوا في الجلابه 3 سنتيم، هنايا كنطلعوا 10 سنتيم في الجلابه باش ما كتجيش ديك بالقرون. واذا كانت مثلا شي حاجة طالعه او لا، شوف 10 سنتيم فيها نظر اللي بالنسبة للناس اللي كيبغيو يعملوا ديك الطالعه من الجنيبات، بحال الدورة من الجنب كتجي ديك الدوره. الا ما بغيتوشي تطلعوا غير ب5 سنتيم كتجيكم نيشان، كتجي نيشان. donc هنايا فيها انا قلت لكم فيها نظر، اللي بغى يطلع اكثر 15 سنتيم ماشي مشكله، اللي بغى يزيد يطلع من الجناب ديال الجلابه. sinon انا في standard كنطلع ب5 ديال سنتيم، 5 ديال السنتيم اللي كنطلعها موقع هنا باش كنعمل كنصيله بالوسط الوسط. اولا اللي كان غادي يعملها ماشي جلابه، كان غادي يعملها بحال فراشه خابونيسه كيدور، كتعملها مدوره. واخا، donc هنا وكنصيلو هذيك الساعة النقط اللي عندنا، كنجيو كنعملو دائرة هايده وهي وهاد البلاصة اللي كتبقى لكم د الثوب هنايا فين كتعملوا القب، هنا فين كتخرجوا القب. هاد la partie هادي partie صغيرة كتبقى لكم هنايا، تقريبا كتبقى لكم هي هذيك ديك ديال 30 سنتيم هنايا، هذا اللي كيبقى لكم هنايا 30 سنتيم، هنايا 40 سنتيم. المهم نتوما عارفين فصاله القب، déjà انا وريتها لكم في الدرس ديال الجلابه. وها هي الجلابه، ها هي الجلابه عندكم واجده. اللي عنده شي سؤال او شي حاجة مرحبا، على العين والراس. بغيت نعطيكم واحد ملاحظة اخرى. كما قلت لكم بغيت نعطيكم واحد ملاحظة اخرى بالنسبة لهذا الجلالب. تقدروا تعملوا طريقه واحدة اخرى، هي الصراحة انا اللي كنخدم بها هادو اللي عطيتكم دابا القواعد. اسمحوا لي بعدا ما كملت لكم شي. دابا هذا دوره العنق د الظهر كتقطع عادي، غنقطع لكم. باش هيدا نزيد نشرح لكم اكثر. ديك الساعة كتحيدوا هادي، كتخليو التحتانيه، كتزيدوا تهبطوا ب10 سنتيم، هي المجموع هو 12 سنتيم ديال العنق، كتعملوا العنق ديال الامام ياكو. وهنا الفتحة كنعمل فيها انا 30 سنتيم، وكنعمل نقطة باش كنفتح هادي. donc هيدا كنقطع هادي. هذا قدام وهذا الظهر. donc حاجة واحدة اخرى اللي قلت لكم خصني نشرحها لكم، هي انا غالبا بالنسبة لي اش كنعمل؟ هادو القواعد. تقدروا بالنسبة للناس المبتدئين يبداو يخدموا بهم باش تطلع لهم نيشان، ياك. انا شخصيا ملي كنبغي نخدم هادي هنا des fois كنهبط 7 سنتيم، شي مرات كنهبط بكثار، شي مرات المهم 7 سنتيم اقل حاجة باش كنهبط باش كنعمل هادي، ياكو. بالنسبة لهنايا في هاد الدورة هادي، بالنسبة لهاد الدورة عيني ميزاني، ما كنلتزمش بديك القضية ديال كنهودو هنايا عرض الكتف زائد 5 سنتيم، حيت هاد القاعدة هادي البنات normalement كتجي حادة قاده. انا كنزيد نهبط سوا 30 سنتيم ولا هذا اولا كثر كاع 35 سنتيم باش كتجي مراحرحه، كتجي خفيفة و forme ديالها مزيونه. ما كنلتزمش دائما بهذه القاعدة ديال زائد 5 سنتيم. القاعدة اللي كنلتزم بها دائما باش كتجيني japonesa مزيانه هي الهبطه اللي كتهبط من كتف 60 سنتيم من دوره الحوض. ملي كتوصل لدوره الحوض، هذيك دوره الحوض اللي عندك انا كنزيد عليها 6 حتى 7 سنتيم، فهمتوا؟ واللي كتبغيها ماشي واسعة ايه كتزيد فيها ديك الساعة غير 4 اولا 5 سنتيم. ملي كتحدد هاد النقطة هادي وكنحدد النقطة ديال الكمام، ما كنلتزمش بزاف بهاد النقطة اللي هنايا اللي هي دوره الصدر، اللي هي دوره الصدر زائد 4 سنتيم، حيت زائد 5 سنتيم، سمحوا لي عفوا، دوره الصدر زائد 5 سنتيم شي مرات كتكون داخله. هذا علاش ملي كنشوف انا ديك النقطة عندي داخله نقدر نسمح فيها ونضرب الدورة ديالي، فهمتوني؟ وديك الساعة ملي كتقيس cliente كتجيها كتشوف تينا شنو اللي غادي تزيد شنو اللي غادي تنقص. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في الفيديو، وحتى الفيديو اللي قادم ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، bye bye.